عليكم ورحمة الله وبركاته. هاد النهار ان شاء الله غادي نوريوكم الكحل البلدي بالاعشاب، صحي ومزيان للعينين ومزيان. دابا هادو هما العناصر فقط: الورد البلدي ديال قلعة مكونة. هذا الورد البلدي ماشي بلدي، هانتوما كتشوفوا كل ورد هكا ماشي كذا بلدي. اللي تنقول لكم ديال قلعة مكونة، لان راه العينين هادي صرغينه ما خص تكون فيها حتى شي حاجه، حيت يخلطوها بداك الشيء بالشبه ولا دا، تكون غير صرغينه بوحدها. انا ما غاديش ندير هاد الكميه، انا غير وريتكم ندير غير شويه شويه. وهذا الكحل هانتوما تشوفوا ها هو هكا تيكون تيلمع. هذا المهراز حنا حكيناه، شوفوا كيلمع بالحامض وعقمناه بالخل. هانتوما كي كتشوفوا بحال المرايه. كنصحكم ما ديروش مولينكس هذوك اللي كيديروا دابا بزاف، كيديروا بزاف ضروري غيديروا مولينكس. اما مولينكس ما خصوش يتطحن فيها الكحل نهائيا، لان كيديروا بزاف. اما ماشي يبقاو عاد يطيبوا في يدهم ويدقوا، ولكن انت غديريه في يدك بيدك، غادي تدقي تصبري معاه وغادي تدقي. دابا نقبطوا هاد الكحيله، غادي نديروها واحد شويه ديال الفاس ما تكون معقمه، وغادي نحرقوها بالزيت وغادي نحمروا هذا شويه، نحمروا من هاد الصرغينه ونحمروا الورد. هادو ثلاثه العناصر غير صرغينه والورد والكحل. فايته صوبته بواحد الطريقه اخرى. دابا عاوتاني هذه الطريقه بالاعشاب راه زوين للعينين. هانتوما كتشوفوا كلشي قدامكم. الكحل البلدي الطبيعي، هذا الورد، هذه الصرغينه الحقيقيه، وهذا الكحل، ثلاثه العناصر. وغادي ندقوها في المهراز. كي قلت لكم المهراز يكون محكوك ومعقم مزيان. نتوما تشوفوا القاع ديالو كيفاش داير محقم مزيان بالحامض، عاود مسحته بالخل. دابا كما قلت لكم غادي نحمر هاد نحرق هاد الكحل في واحد فاصمه معقمه، وغادي نحمر هاد الشيء، وغادي نحمر شويه من هنا، وغادي ندقو في المهراز. وغادي نوريكم كيفاش كندق. من بعد منين نسالي غادي نرجع معاكم. هاد الكحل هانتوما قلت لكم هادي شريتها من الفرماسيان معقمه، ماشي ديروا شي طرف ولا تهزوا شي طرف تقولوا راه نقديو به، ولا خصكم تشريو هاد الشيء هكا يكون معقم. دابا غادي نقبطوا هاد الكحيله، ها هي قبطوها، راه كلها قبطتها. علاش فردتها؟ شفتوا واش فيها شي حجر، واش فيها شي حاجه؟ ما فيها حتى حاجه، هرمشتها هكا. دابا غادي نديرها هكا كميميسه هكذا. الزيت ها هو عندي، ها هو غادي نهز واحد المعلقه الزيت، ما يكونش فيه الملحه. هانتوما غادي نهز واحد المعلقه هكا، غادي نفزق هاد الفاصمه هكذا. هانتوما غادي نحرقوه هنا في المهراز. هذا الكحل خصو يتحرق هنا، هذا لين هاد الفتيله بحال الفتيله حيت فيه الزيت، فغادي يقبط. هانتوما ما نديروه لا في مقله ولا في والو، غير في المهراز. هانتوما على ما يشد مزيان. هانتوما ها هو شد دابا، خصني نديريه باش ما يحرقنيش في يدي. شتيو ها هو حيت فيه الزيت. غادي نحطوه غير بشويه هنا، ها هو شاد. هانتوما كي كتشوفوا نخليوه حتى يتحرق في وسط المهراز. هذا غادي ما غاديش نديرو هاد الورد كله، هي كميه هكذا. وغادي نحيدو لها هاد الجنيبات هادو اللي خضر هكا، نحيدوهم نقيوهم. وغادي نحرقوا شويه ديال هذه، غادي نحمروها في شويه ديال في المقله. تكون شي مقله ديك الثقيله، ماشي طيفال، في المقله الثقيله اللي كندير فيها الملوي. غسليوها وحمروا شويه كميه صغيره هكا اللي غادي نحمر. هادو هما العناصر اللي غادي ندير في هذا الكحل. وهذه هانتوما تشوفوها الفتيله قابضه، ها هو شوفوا راه تيتحرق غير بشويه.
من بعد غادي يتحرق. علاش درناه في المهراز؟ باش ما نديروه حتى في شي حاجه مهراز معقم غيتحرق هنا وغادي يدق هنا. وغادي نزيدو عليه واحد 5 ديال الوريضات ديال الورد، 5 هكاك بالحساب ولا 6، ونزيدو شويه ديال الصرغينه وغادي ندقوه. هذا هو العناصر اللي غادي يكون في هذا الكحل. الكحل ديالي ها هو جالسه كل نوبه تندق ونوض نقضي الشغل، تندق ونقضي الشغل، وكتبدا تسحق هكا حتى ما تسمع لا تغزغز ولا والو. انا واخا هذا ولي غربلوه، الا بغيتو تغربلوه اللي ما قاد ما يدق يغربل، اما هذا تيولي بحال الفرصه. هانتوما كي كتشوفوا كندق شويه نتسرح ندق ونتسرح. دابا هو الكحل ديالنا وجد ان شاء الله. بهاد الطريقه عرفتوها كي دايره. دقيناه في المهراز. انا كي قلت لكم راه ما تنديروش مولينكس، كندقو غير بيد. هانتوما ها الكحل باش تعرفوه مليين مزيان. شوف كي تيبقى في الصباح. هذا هو الكحيله ديالنا دقيناها. بسم الله توكلنا على الله. دابا باش قلت لكم انا ديك الطريقه ديال الصرغينه، من غادي تتعمروه ديروه في شي حاجه يبدا يشرب لكم الريحه، باش تيشرب هاد ريحه الصرغينه وديال الورد. ديروه في المكحله ولا في شي طريف ديال كلينكس يكون نقي، وعادوا عمروه راه تتولي فيه غير ريحه الصرغينه وريحه الورد. الا بغيتو انا تنديرو هكا باش نبقى نشم غير ريحه الصرغينه وريحه الورد. وكنتمنى تجربوا هاد الكحيله طبيعيه وتداوي العينين. راه كاين هذيك النوبه راني فايته درتو غير بوراق بعظومه الزيتون وعظومه التمر والكحل. دابا هذه بالصرغينه او الورد بجوج الطرق، كاين بزاف فيه ديال الطرق. المهم هذا صحي ومزيان للعينين. تنتمنى تدقوه بيديكم، ديروه في شي قرعه ديال الدجاج. وانا ما تنصحكم دوك القراعه ديال الناس تبداو يلقطوهم غير من الزباله وداك الشيء. قرعه تكون معقمه ديال الدجاج هكا نقيقيه، او سيريو مكحله ديال الخشب. ها هي عندي انا شحال من عام ديال الخشب تنخشي فيه تنعمرها بالكحل. عاود منين تتخوى تنولي نهز ونعمر. اولا ديروا ديك المكحلات النحاس، راه ما كيتباعوا النحاس. هذا هو فين خصو يتخبع الكحل، ماشي يتخبع في شي حاجه ماشي صحيه. وكنتمنى تجربوا هذا الشيء الطبيعي، حيت منا ديروا هذا الشيء بلدي وطبيعي. الحمد لله كاين هذا الشيء موجود كل شيء عندنا موجود صحي. ما كاين حتى شي حاجه ما فيها لا كيميك ولا. كتصوبي الحاجه بيدك وتديريها في عينك وتتكوني مرتاحه على راسك. وكنتمنى تبارطاجيو مع صحابكم وحبابكم، تعاونونا بلي لايك من فضلكم. ومرحبا بكم. بقى نوريكم حويجات ان شاء الله صحيين طبيعيين بدون كيميك بدون اي حاجه. الواحد يدير المجهود ديالو والكمال على الله. الواحد يحاول يقلب على الحاجه الطبيعيه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. والسلام عليكم.